الوطن وطن ايوه الوطن بالنسبه لي حاجه كبيره. يعني احنا لو ما كان حبينا الوطن ما حنقدر نحب اي حاجه ثانيه. It's home. Do you ever ask a person about how do you feel in home? ايوه من جوانا يعني. غالي شديد، اغلى من روحنا ودمنا. بلدي وبلدنا، تعلم السودان حقنا. بلد الخير افريقيا امنا، سوداني اصلي ودي الهوية اللي فيه بتلمنا. متعددين دين اعراق اديان الوان وسحنات حضارات ثقافات، نتكلم كمية لغات، شعب الطيبة والاحساس، اكرام الناس اساس. مرحب بيكم تحلى القعدة بالزولل والناس، مزيك تلامست وداني، حرم ما بنرجع تاني، نبنيه بالتفاني بالحرية بالأمان. أي مواطن يطمئن بالسلام ويبقى راضي، كل اللاجئين والنازحين استرجعوا الأراضي. فصل الوطن بشيلنا حدادي ومدادي، نعمل عشان نتقدم نتعلم من الماضي. شرق غرب شمال جنوب كلنا أخوان، نعيش رغم اختلافنا ما بنتفرق مهما كان. نرفع إيقاع حياتنا ونعزف الألحان، نريد أحب مكان ونفخر بيك يا سودان. هنا السودان أرض الزول، هنا مقابر الدكتاتور. أنا المحظوظ، أنا الإفريقي، أنا السوداني رائد الشعوب الأفريقية ومعلم الحرية. طبيعي دا مكاني في خريف القارة الأفريقية، أخذت الدور الأولاني، أسقطنا أحدى دكتاتور باللهازيج واللغاني. أدينا العالم في السلمية درس مجاني، بلدنا حنبني بالتعليم والاستنار. عقولنا ننفض غبار، نلحق ركب الحضارة، نعزف الربابو ندوق نقارة، نطنبر مع الطنبارة، نتلمى من كل مكان فوق الدارة، نرقص رقصة النص، نقول الحرب لالا حقيقة. حنبني من جديد بأفضل طريقة، حنبني بالحب والسلام على انقام المزيكا. والتنوع عربي يصنع الفريق، ما بنفترق في الشمال وفي الجنوب وفي الشرق وفي الغرب. بكتب بدم الشهيد، ببحث عن الفقيد، عن اللي فات وراح وودع الفريق، عن الخلق ثورة بلد تكتب وتسطر البلد. تكتب عن جنسي انظلم في وش الحاكم اتنفق، قال الولد كتال، قال الولد مصيبة. كيف اقدر ان هاجب وامشي لي بلد غريبة، اصارع في ترابك يا بلد حبي غريزة. ضيقي وزيدي في الالم صامد معك حقيقة، بلدنا احلى بناسة اللمة والوناسة. جلسة في مالك يا بلد تكفيني انها راحة، مصدوم فيك يا بلد والفيك فاط ورحلوا. ولادك ميت غريبك ماخذ فيك راحته، حيل البلد النيلة مطفق وناسة عطاشة. رضينا بالمعيشة وهي مراضية انت تعاشة، كما تدنت دا لكني بدون سبب ادنت. جريمتي ان احاول احافظ على ترابك انت، والباقي منك ماضي لحفاد نصير احكيه. اصلي من زيد في الظلم جرحك نصير اخفيه. عم احمد في وسط الشارع ابتسامته حطه، احفاده جنبه بحكي لهم عن زمان ومجده.